جاتني اول مرة تحويل مالي مع شعبي كاش، وكانت اول مرة كنتفاجئ بواحد الربحه اللي ربحتها كتسمى راس السوق، حتى جيت البارح وتفاجات بها ديال المبلغ ديال 5000 درهم اللي وصلات، وانا فرحانة بزاف وكنشكر بزاف الطاقم كامل ديال شعبي كاش. جيان كانت اول مرة تجي l'agence ديال الشعبي كاش وتتعامل معنا، وكانت من ضمن الفائزين في المسابقة تاع راس السوق، وكانت متفاجئه بزاف، وحنا تفاجئنا معها وفرحات وحنا فرحنا معها اكثر، وتوصلت بالجائزة ديالها. ان شاء الله تدخل عليها بالصحة والسلامة وحظ موفق جميع les clients ديال الشعبي كاش. السيدة جيهان كانت من المحظوظين واللي فازوا معنا بعد المسابقة هذه. الربحه تتخرج في ال reçu، عندنا 1000 فائز ان شاء الله، ابتداء نبداو من 27 2 27 ماي الى غاية العيد الكبير ان شاء الله غيكونوا 1000 ديال الفائزين في هذا الاطار. المسابقة تتوصل حتى ل 5000 درهم. نتمنى التوفيق لجميع الزبناء ديال شعبي كاش، اللي تيصيفط الفلوس او اللي تيتوصل بالفلوس من خلال وكالات ديال شعبي كاش، راه الربحه تتخرج عنده في ال reçu في البلاصه. نتمناو اننا ندخلوا الفرحة لاكبر عدد ديال الزبناء ديالنا ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع.